يا جدعان، الدنيا كانت مولعة نار، وفجأة ترامب يطلع ويقول الحرب بين إسرائيل وإيران انتهت. يعني إيه؟ يعني خلاص؟ الطيارات هتبطل تضرب والصواريخ هتقعد في بيوتها؟ ولا دي هدنة؟ ولا تعدئة؟ ولا فيلم جديد من أفلام السياسة؟ الموضوع بدأ لما إيران كانت بتضرب يمين وشمال، وإسرائيل بترد بكل اللي عندها، وإحنا قاعدين بنتفرج والدنيا على كف عفريت. وفجأة يجي ترامب اللي ملوش في الحكم دلوقتي أصلاً ويقول لك أنا أعلن نهاية الحرب. طب إزاي؟ وإمتى؟ وليه؟ هل أمريكا رجعت تمون على الكل؟ ولا في صفقات ورا الكواليس؟ ولا الموضوع كله مسرحية من أولها لآخرها؟ الناس بتسأل فين دور العرب؟ فين مجلس الأمن؟ فين الشعوب اللي بتدفع الثمن كل مرة؟ بس الأكيد إن كل حرب وراها مصلحة، وكل هدنة ليها تمن. واللي بيقوله ترامب النهاردة مش دايماً معناه السلام، ساعات بيكون بس فصل راحة قبل الجولة الجاية. إحنا مستنيين نشوف هل فعلاً الحرب خلصت؟ ولا لسه في بلاوي جاية؟